وبلاش أهلا. صباح الجمال، صباحكم من الداير بني مالك. احنا الآن في أعلى قمم جبال الداير بني مالك، وبالتحديد في قمة آل قطيل. بقول لكم شغلة بسيطة. تقع الداير بني مالك أو جبال الداير بني مالك في الجنوب الغربي من المملكة، بالتحديد الشمال الشرقي من خريطة جازان. فسروها. تعتبر جبال الداير بني مالك منطقة محادة لليمن، زي ما انتم شايفين الجبال هذيك هي جبال يمنية، وأيضا تتميز بحاجات كثيرة أقولها لكم. إنها مثلث تربط جازان باليمن مرورا إلى ظهران الجنوب وعسير. شايفين النزول كيف بننزل؟ حسن يلا حسن. طبعا هذا حسن القطيلي المالكي، يعني هذا المكان اللي صورناه يعتبر من سكان هذا المكان. مسقط رأسي أفدم زين وبس. عشان نفتح لكم التغطية من هذا المنظر الجمالي أكيد بنتعنى الصعب وبنرقى الجبال عشان نعطيكم صورة جميلة. بك جرى في شراييني والأعماق لك منزل وديره، والأعماق لك منزل وديره، وتقديره هي طب جرحي وتقديره. إن كان يرضيك تنفيني بقرار ورق جر حولك، جاني حبيبي جاني حولك علي حولك بالصد والهجراني وش بك. وإذا تكلمنا عن المحاصيل الزراعية طيب المحاصيل الزراعية في الداير بني مالك فهي غنية جدا. تعتبر الأرض هنا أرض خصبة جدا للزراعة. طبعا تشتهر في الداير بني مالك محاصيل كثيرة راح أذكرها لكم ونعرف فيها. احنا في المزرعة. طبعا هذه المزرعة تعتبر هي مزرعة حبيبنا حسن اللي صاحبني في الطلعة هذه. هذه الشجرة ايش هي حسن؟ هذه شجرة البن ومزهرة. هذه هي الآن مزهرة. لو باقي في بداية إنتاج على 3 شهور كذا 4 نبدأ. هذه هي ثمرة البن. طبعا خضراء لا زالت، أنت ما تقطفها من الشجرة وباقي خضراء لأنها باقي ما أثمرت أو باقي ما حان قطفها لقعة. لكن إذا احمرت كذا خلاص تبدأ تقطفها من الشجر وتجمعه وتجففه وتقسمه إلى بن وإلى قشر. على العموم الداير مشتهرة بهذه الثمرة. كمان مليانة المزارع هنا بالجوافة بالبابايا أو العنبرود. التوت كمان هنا مزروع والمانجا وشي كثير. هذه ثمرة التين طبعا تزرع هنا وما شاء الله طعمها مرة. طبعا قطعتها الآن صاحب المزرعة ما يدري بيعذرني أكيد. وهذه باقي خضراء. من ضمن الأشياء اللي ما ذكرناها الرمان بيزرع هنا. هذه باقي رمانة بتتشكل. طبعا هذه هي شجر الرمان. وهذه شجر الكرز. طبعا يزرع هنا كرز أيضا. هذه ليمون زي ما انتم شايفين، ليمون بلدي. هذه شجرة المانجا زي ما انتم شايفين. المهم سلة غذائية من الآخر بالعافية. هيا تعال هيا تعال أنا تراني في رجاك، أنت الغلا وأنت الحلا. هيا تعال هيا تعال أنا تراني في رجاك، أنت الغلا وأنت الحلا. هيا تعال. ما شاء الله كل هذا السحر كل هذا الجمال كل هذا الإبداع أكيد أنه إبداع رباني. هذا جبل واحد من جبال الداير بني مالك اللي هو جبل آل قطيل. طبعا احنا إذا طلعنا الجبل أكيد بنعرف عن البيت الجبلي والله. طبعا هذا المستودع مو ضروري أصوره صح؟ مو ضروري لا. طيب شايفين البيوت القديمة؟ شوفوا الإطلالة. أنا في وجه
أنا من زمان والله مفتون بجمال هذا المكان، بجمال آل قطيل، وبجمال كمان إنسانها. طبعا أنا أكيد من سكان داير، من سكان جبل خاشر، لكن هذا المكان ساحرني. فعشان كذا تقصدت إني أبدأ التغطية من هذا المكان لجماله لسحره، بيلهمني أكيد إنه ألهمكم وسحركم بجماله. على العموم خلصنا آل قطيل، بنروح للتغطية الثانية. حولك علي حولك بالصد والهجراني، واشبك على مظنونك الهجر. أهلا، مساء الخير عليكم. الصباح غطيت لكم جبل آل قطيل، مناظر حلوة وكذا، وكنت ناوي المساء أجيب لكم حاجة ما صارت. كنت ناوي أعيش المقامرة، شايفين لابس وجاهز. شلالات جزومة، شلالات أودية جبال بني مالك خرافية ومناسبة للمقامرة. لكن مع الأسف كنا مخططين إننا نعيش إحنا وياكم ذا الجو، مغامرة باختصار، سباحة، شلالات إلى آخره، اللي في شيء خرافي ما شفتوه. لكن في إجراءات لازم تتبع، في إجراءات أمنية لازم تاخذ الإذن أول شيء في أي مكان تبغى تصور فيه. طبعا ما تسهل معنا هذا الأمر، فرجعنا. صح إني طولت عليكم، ولكن ما أقدر أفضفض لكم. والله كان في شيء ياهو شيء، كنا بنقول أفدم زين لليل. أكيد بكرة بنكمل التغطية، بكرة إن شاء الله على جبال الحشر، على وادي لجب، وإن شاء الله بس الظروف تسهل لنا نعطيكم صورة تستحقونها. وهذه هي جازان بجمالها. الأسبوع الماضي كنا في فرسان وشفنا الشيء اللي ما ينشاف. الأسبوع هذا في الجبل، وجازان يا درة الجنوب. جازان يا درة الجنوب، الباسم الناعم الخصيب.